السلام عليكم البنات. اليوم نقدموا واحد الوصفة اللي هي البريوات بالكاوكاو. كنحتاجوا لهاد الوصفة هذه كيلو ديال الكاوكاو اللي فسخناه في الماء وقليناه في زيت بارده. كنبقاو نحركوه بشوية بشوية حتى كيولي اللون ديالو ذهبي هكايا، كيتقلى. كنحيدوه من المقله ونطحنوه مع زلافه ديال السنيده بهذا الشكل. نطحنوه مع سنيده، زلافه ديال السنيده على حسب الحلاوه، كل واش كيبغي الحلاوة اللي كيبغي. كنحتاجو معلقه كبيرة ديال القرفه، ها هي. كنحتاجو الزبدة معلقه كبيرة على حسب الكاوكاو واش ميدم ولا لا. هاد الزبدة هادي يعني ذوبتها كاسرونه، ذوبتها على هاد الشكل حتى ولات قهويه، حتى حيد منها الماء. كنحتاجو معلقه صغيرة ديال المسكه الحرة اللي دقيتها في المهراز مع شوية ديال السنيده على هاد الشكل حتى ولات بودره هكايا. كنحتاجو مزهر، معلقه كبيرة ديال المزهر. نبداو على بركة الله. غنطحنوا هاد الكاوكاو هذا اللي قليته مع سنيده وغنرجع لكم. ها هو الكاوكاو اللي طحنت، ها هو كيولي يجي على هذا الشكل هذا. ها ملي كيتطحن سخون راه كيتطحن كيولي معلك. طحنتو مع ديك السنيده اللي وريتكم في السلافه. السنيده على حسب الجهد ديال الحلاوة اللي بغيتو. هانتوما شوفوا كيجي على هذا الشكل هذا. كنحلوه بحال هكايا، ها يجي على هذا الشكل هذا. ناخدو الورقة على هذا الشكل هذا، كنقطعو هاد الجوانب ديالها من هنا باش كتجينا مقاده. كنعبر 3 ديال الاصابع، 3 الاصابع. نقطعو هاد الطرف الاول هذا اللي عبرناه على 3 الاصابع، نعاودو نديرو الطرف الثاني تجينا مقاده. الورقة مدهونه عند مواليها، ملي كتجيبوها من الورقة كيدهنها، ما نحتاجوش ندهنوها نديرو شي اضافه. اللي بغا يدهنها بزبيده ولا بشوية الزيت كتجي طبعا، انما هي مدهونه. نجيب واحد الطبيصيل فيه الطحين وشوية ديال الماء على هاد الخليط هكايا، كنحطوه على الجنيب هكايا، كنسقو به هاد الجناب ديال الورقة. نسقو الجوانب ونخليوها على هاد الشكل. كندهنو الجناب بالطحين، نطحنو الماء شوية ديال ساهلين ملي كنبغيو نسقوهم. كنديرو على هاد الشكل المعاكس من هنايا، كنبسطو شوية، كندلعو شوية الحشوه الجوانب ونديرو بحال هكا ونطويوهم. ندخلو هاد الحاشية في هاد الجنيب هذا. هانتوما من بعد ما سخنت الزيت كنديرو فيها البريوات ديالنا، ها ولكن كنقصو من البوطه باش ما يتحرقوش لينا دقه واحدة، نطيبو على خاطرهم. هما تيطلعوا الروس، هم تيبقاو يطلعوا في الزيت. ما نعمروش الطاوه هكايا البريوات، نخليهم يطيبوا على خاطرهم. ونبقاو نديو ونجيبو كنحركو باش تخليهم الزيت يتكلاو خاطرهم هكا. هما كيقطعوا اللوين. هانتوما البنات هما تيتحمروا هنايا، تيتحمروا هما بداو كيتحمروا، ما نخليوش يتحمروا بزاف باش ما تقصحش لينا. هما كيتحمروا دابا نسقطروهم نديروهم في العسل. تيتلاحوا سخان في ديك العسيله، نسقطروهم من الزيت وتيتلاحوا سخان. دابا ما نبركوش عليهم ولا نخسروا الورقة. لما قليناهم في الزيت وعسلناهم بيتهم ليلة كاملة وهما معسلين في واحد البانيو هكا فيه العسل، وها هي النتيجة. كيجيو مقرمشين وبنان. كيجيو واعرين بالنسبة لهاد البريوات ديال الكاوكاو، وشهيه طيبة.